Salam alaikum khawti, marhaba bikum معنا في la quatrième vidéo AutoCAD. Bon, la dernière fois درنا les murs extérieurs et intérieurs. اليوم راح نعرفوا comment mettre des portes dans un plan. Bon, la première des choses اللي نديرها نبدا بلي زوفرتور. يعني وين راح تجي هاد لا بورت ولا حب يقول البوزيسيونمون تاعها اكزاكت. ابخي واش ندير ابخي كي ندير لي زوفرتور تاعي نروح نجيب لي بورت هادو من لا بيبليوتيك تاعي ونحطهم في بلاصتهم. يعني بون دوكا نبداو بلا بورت دونطري. لا بورت دونطري جايه ا 10 سنتيمتر من هاد لو بوطو، يعني هنايا ا 10 سنتيمتر تبدا لا بورت تاعي. دونك واش ندير؟ جو ديسين اون لين هنايا فوق لو بوطو هذا échappe. Après décaler 0,1. Je décale la ligne هكذا. Après نشوف la porte تاعي شحال فيها. La porte d'entrée جايه فيها 1,04 m. Donc نعاود ندير décaler 1,04. اوكي نجي هنايا جو كليك على هاد لا لين ونديكالي من هاد لو كوتي. Après واش ندير ajuster كليك droit و je supprime زيادة échappe. وما ننساش نعاود نجي نسوبريمي لا لين هذيك اللي ديسينيتها باش ما تخرجليش في لامبريسيون. سوبريم فوالا هكذا نكون ديسينيت لو فيد وين راح تجي لا بورت. نعاود نكمل منا. جي اون بورت لهنا تاني اللي جايه ا 20 سنتيمتر من هاد لو مور، يعني ا 20 سنتيمتر هنا تبدا لا بورت تاعي تتحل في هاد لو كوتي. دونك واش ندير؟ جو ديكال 0,2 هاد لو مور هكذا. ابخي échappe نعاود نكليكي ديكالي 0,94 تاع لا بورت تاعي. اوكي فوالا. ابخي نجي اجوستي كليك دروا جو سوبريم هاد زيادة. فوالا فوالا لا دوزيام اوفرتور تاعي اللي درتها تاع لا بورت هادي. عندي اون اوتر بورت هنايا كي في 94 ا 20 سنتيمتر منا من هاد لو بوطو. دوك باش نعاود نديسيني اون لين هكذا ديكالي 0,2 فوالا. ابخي نديكاليها ب 0,94 تاع لا بورت لا لارجور تاع لا بورت تاعي 0,94. جو كليك على هاد لا لين اوكي. ابخي نجي اجوستي كليك دروا جو سوبريم هاد زيادة كاع. فوالا هكذا. وما ننساش ايشاب ونعاود سوبريمي هاد لا لين الاولى اللي ديسينيتها. عندي اون اوتر بورت لهنا كي في 20 سنتيمتر ا 20 سنتيمتر منا ا 20 سنتيمتر من هاد لا لين اللي فيها 1,94. دوك واش ندير؟ عندي اون سيميتري بارابور هاد لاكس. عندي ان بوطو كي في 30 ابخي 20 سنتيمتر منا 20 سنتيمتر منا. دوك بلا ما نعاود ندير اون لين ونديكاليها واش ندير؟ جو سيليكسيون هاد لا لين. ابخي ندير ميروار جو كليك ميروار. ابخي جو نخير لاكس دو ميروار هذا هو. عندي اون سيميتري بارابور هاد لاكس. جو كليك هنايا في لاكس هذا نكليكي بور لا دوزيام فوا. هنا يقول لك افاسي لوبجي سورس، معناتها اسك راك حاب سوبريمي هاد لا لين الاولى ولا لا. جو كليك نو معناتها جو فو لا غاردي. اي فوالا لا لين تاعي. نعاود نديكاليها 0,94 ديكالي. نجي هنايا نخير لو كوتي échappe et ajuster supprimer زيادة. Voilà troisième ouverture تاعي ou bien quatrième. عندي une autre porte لهنا à 20 cm. donc نعاود ديسيني une ligne décaler 0,2. منكليكيش على البوطو، لازم نجي هنايا نكليكي على لا لين اللي ديسينيتها. فوالا هنايا échappe décaler 0,94. ok et je décale ainsi de suite. ajuster supprimer زيادة.
هنايا عندي اون بورت مي ما فيهاش 94 فيها 84 دونك واش ندير جو ديسين هنايا اون لين ابخي لا بورت هادي جايه ا 10 سنتيمتر من هاد لو مور يعني 10 سنتيمتر منه جو ديكال 0,1 voilà après échappe décalé 0,84 l'ouverture non بزاف لا بورت تاعي راح تخرج لي لهنا دونك واش ندير جو كومونس لا بورت منا لا بورت تاعي تبدا لي منا ديريكتوم دونك نديكالي ديريكت 0,84 اوكي فوالا اجوستي نسوبريمي هذا فوالا لا بورت تاعي نزيد سوبريمي نخلي هذا فوالا عندي اون اوتر بورت تبدا منا فيها 84 و دوزيام بورت لهنا دونك je clique هنايا je décale هاد la ligne 0,1 voilà et je décale 0,84 la même chose la porte خرجت لي داخل le mur donc واش ندير je dessine une ligne هنايا voilà décalé 0,84 voilà ajuster voilà avec le mur تاعي وهايليك l'ouverture supprimer هذا هنا عندي une autre porte à 10 cm décalé 0,1 voilà après décalé 0,84 voilà ajuster كي يكون عندي ان سول اليمون ما يتحبش يتاجوستا لازم جو كليك ايشاب ابخي نسيليكسيونيه اون سوبريمي من الكلافي سوبريمي فوالا حتى لهنا نكون درت كاع لي زوفرتور واش يبقى لي دوكا يبقى لي نروح لا بيبليوتيك نكوبي لي بورت تاعي اللي نسحقهم ونحطهم في بلايصهم دونك واش ندير نروح نحل لا بيبليوتيك فوالا بيبليوتيك اوتوكاد تخرج لي هاد لا بيبليوتيك نخير لا بورت تاعي اللي نسحقها لا بروميير بورت بون نجيب كاع لي بورت اللي نسحقهم نحطهم تما نسحق اون بورت تاع 1 متر 04 نسحق اون بورت تاع 94 ونسحق اون بورت تاع 84 دونك واش ندير جو سيليكسيون لي 3 بورت كونترول سي نجي لو بلان تاعي في الفيد اي جو كليك كونترول في فوالا هامليك لي 3 بورت نحطهم هنايا ونبدا نرفد بلا بورت ونحطها بلاصتها نبدا بلا بورت دونطري جو سيليكسيون لا بورت هادي جو كليك ديبلاسي ونجيب لا بورت نخير هاد لونغل ونجيب هنا ونحط لا بورت ديالي فوالا لا بورت دونطري نزيد ندنيها شويه جو سيليكسيون هنايا ديبلاسي voilà la porte تاعي après عندي une porte des portes de 94 نبدا نرفد لا بورت تاعي هنايا ديبلاسي نحط لا بورت هنا après واش ندير جو سيليكسيون كوبيي نحطها une porte اخرى هنايا دونك لا بورت هادي واش لازم ندير لها روتاسيون باش تجي لهنا ديريكتومون دونك جو سيليكسيون روتاسيون نجي نحكم ان اونغل ولا ان اندروا وين راني حاب ندير لا روتاسيون جو كليك باغ اكزومبل لهنا ابخي يعطيني لا روتاسيون تاعي هنا نخير لونغل اللي راني حاب هنا ندني لا سوري الفوق الدور هكذا ندني لا سوري هكذا الدور ندني سينون سي جو كليك على F8 لا je peux faire la rotation où je veux sinon ندير l'angle de rotation لو كان نكليكي هنا 90 فوالا هاي دارت à 90 degrés je sélectionne la porte après ندير déplacer نخير هذا l'angle ونجي نحط لا بورت تاعي وين راني حاب فوالا لا بورت تاعي après عندي لا بورت هادي ولا بورت هادي سيميتري بارابور بلاكس هذا واش ندير جو سيليكسيون لا بورت هادي ندير ميغوار
كليكي نجي نسيليكسيوني لاكس هذا ولا نكليكي على لاكس دو بوين من لاكس اوكي قال لك اسك effacer l'objet source non je garde et voilà la porte تاعي فوالا واش عندي دوكا عندي اون بورت هنا تاع 94 تاني جو سيليكسيون لا بورت نجيبها نحطها هنايا ابري نديرلها روتاسيون فوالا ودوكا لازم نديرلها سيميتري بارابور لاكس هذا باسكو لا بورت تاعي نسحقها تفتح من هاد لو كوتي ماشي من هاد لو كوتي كيما راكم تشوفوا لا بورت هادي لو كنحطها هنايا راهي في بلاصتها سوا مي راهي تفتح هاد لو كوتي انني حابها تفتح هكذا دونك واش ندير جو سيليكسيون لا بورت ميغوار ونخير لاكس هذا وي جو كليك وي effacer l'objet source parce qu'elle la porte la même اللي حاب ندورها donc je clique oui ok voilà la porte تاعي نديبلاسيها برك شويه voilà après عندي une porte هنايا تاع 84 je sélectionne la porte نجيبها نحطها هنايا voilà la porte عندي une autre porte تاع 84 et deuxième porte donc واش ندير je sélectionne copier نحط لا بورت هادي هنايا ابخي ندير لها روتاسيون فوالا ابخي ندير لها سيميتري ميغوار اوكي وي جو فو effacer l'objet source voilà la porte تاعي جو سيليكسيون نحطها لهنا et je copie la porte هذه باش نعاود نحطها هنايا فوالا لا بورت اي فوالا حتى لهنا نكون كملت عرفت كيفاش ندير دي زوفرتور عرفت كيفاش نكوبي دي بورت ونحطهم في بلايصهم لا بروشين فيديو ان شاء الله راح نديرو لي فيناتر يعطيكم الصحه ميرسي بوكو السلام عليكم